بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم راح ندير وصفة هايلة بزاف اللي هي غراتان بالسلق والدجاج. على بالي بليك راح تعجبكم بزاف، سيوها. نروحوا les ingrédients نشوفوهم. اليوم راح نديروا البنات وصفه تاع السلق. نروحوا للمقادير نشوفوهم كيف كيف. نروحوا les ingrédients. هنا كيما راكم تشوفوا عندنا السلق، هنا عندنا la sauce au fromage، الثوم، فلفل كحل، عندنا viande hachée تاع الدجاج، عندنا البطاطا مقلية bien sûr والملح. دوكا نروحوا نحضروا هاد le gratin تاعنا تاع السلق والدجاج. البنات هنا بعد ما قلينا ال viande hachée تاعنا تاع الدجاج نديرو السلق، نحطو كامل السلق، نخلطو كلش السلق وال viande hachée. هذا نزيد هنا شوية فلفل كحل، voilà. نحب بزاف الفلفل الكحل، انا بيضا نحب الفلفل الكحل. voilà نزيد شوية ملح parce que déjà درت. انا نحب حاجة تملح bien، surtout pour السلق، يعني كي يتملح c'est bon. voilà les filles، سخوني الطبق روعه بزاف بنين، قلت نجربو معاكم. سيو ورجعوا لي بالخبر. voilà انا كان عندي الدجاج رحيته في الدار. تقدروا ديروا بال viande hachée عادي يعني normal، يعني بصح même الدجاج يعطي ذوق بزاف بنين مع السلق. voilà دوكا بعد ما تقلى كلش نخلوه de côté، نروحو bien sûr نديرو le montage تاعنا. voilà ناخدو un moule à gratin. انا خديت هذا. bon pour la sauce au fromage البنات كيما راكم تشوفوا هنايا انا واش درت نصريت الحليب، فلفل كحل، الا عندكم noix de muscade، الملح، bien sûr، وثلاث مغارف كبار فرينه والفروماج، يعني قيس واش عندكم في الدار. انا درت 100 grammes de fromage، تقدروا تزيدوا كم تقدروا تنقصوا، يعني tout dépend ال fromage شحال حبيتو شحال عندكم. la texture تجي هكذا. voilà كيما كتشوفوا تاع la sauce au fromage. دوك واش راح نديرو، حنديرو المونتاج تاع كنسبقو بالبطاطا، بخي نديرو السلق تاعنا مع الدجاج. صدقوني واحد الريحة بزاف بنينه، هايل هاد le gratin. voilà بعد ما درتو هكذا، voilà نزيد ندير البطاطا تاعي، ندير شوية بطاطا هكذا. bien sûr نزيد نكمل la farce الاخرى. voilà voilà البنات الكاميرا برك راهي تلاشي لي. voilà دوكا بعد ما درنا ال viande hachée تاع الدجاج مع السلق، نزقمو bien من الفوق هكذا، ونزيدو نكملو البطاطا كامل. voilà هكذا. voilà وندير la sauce béchamel، ندير كامل la sauce béchamel تاعي من الفوق. cuillère. نكمل la sauce au fromage. اللي حبت دير la sauce béchamel تقدر دير عادي، mais la sauce au fromage يعطيها بزاف بنه. voilà prochainement ان شاء الله نديرو غراتان تاع جلبانه. دوك ندير انا fromage à tartiner من الفوق ونشعل ال four من الفوق يتغراتينا كامل، يعني كلش طايب. و bien sûr نخلوه يحمر مليح ونخرجوه. هاوليك البنات، شوفوا الكراتان تاعنا بعد ما خرجناه. انا نحبو هكذا foncé كيما راكم تشوفوا، يشد روحو. Bien sûr نوريه لكم sur la table، نشوفوا le gratin تاعنا تاع السلق كيفاش جا. انا نحبو juste plus foncé، نتوما كيما حبيتو. هاوليك البنات، شوفوا الكراتان تاعنا بالسلق والدجاج، بزاف هايل، بنين، رائع. سيو الوصفة تجيكم بزاف هايله. انا حبيت نغراتينيه يعني بهاد la façon، حبيت bien gratiné، انتوما كيما تحبوا. جا بزاف بنين، خفيف، البنه ما نحكي لكمش. جربوا الوصفه، اكيد راح تنجحوا فيها. Prochainement ان شاء الله راح نديروا d'autres recettes اللي يعجبوكم ويفرحوكم ويكونوا في متناول الجميع، يعني كامل تقدروا ديروهم. Voilà، نقول لكم abonnez، دقوا الجرس باش تعم الفائدة للجميع، كامل يستفادوا من هاد الوصفات، وجربوهم، على بالي راح تنجحوا فيهم. نقول لكم بقى على خير، نتلاقاو الفيديو المقبل والوصفه المقبلة ان شاء الله. مع السلامه، مع السلامه.